السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب تانية ثانوي الغاليين مكملين مع بعض إن شاء الله الترم التاني بتاعنا. الفيديو اللي فات شرحنا فيه درس الكثافة كامل وحلينا بعض الأمثلة على الدرس ده. بإذن الله في الفيديو ده هنكمل نحل بعض المسائل أو بعض الأفكار على درس الكثافة اللي هو الدرس اللي فات. فيلا بينا كده نسمي الله ونصلي على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. يلا بينا. السؤال رقم 1 معانا في الفيديو بتاع النهاردة بيقول لي إيه؟ السؤال الاولاني ده بيتكلم على الجزء بتاع مسائل الخليط. فهو بيقول لي في السؤال الاولاني احنا هنخلط كميتين من سائلين مش بيتفاعلوا مع بعض، حجمهم على الترتيب حجم السائل الاولاني يبقى ده الفوليوم 1، حجم السائل الثاني يبقى ده الفوليوم 2. فاذا كانت كثافه السائل اكس بتساوي 1000 كيلو جرام لكل متر مكعب يبقى ده رو 1، وكثافة السائل واي 2000 كيلو جرام لكل متر مكعب يبقى دي كده رو 2. وبفرض عدم تغيير الحجم الكلي عند خلط السائلين فإن كثافة الخليط عايز الرو خليط. تعالوا كده نفتكر مع بعض هو احنا كنا بنعمل ايه في مسائل الخليط يا سنة تانية؟ في مسائل الخليط قدامي سكة من اتنين، يا اما ان انا اقول كتلة الخليط ام خليط بتساوي كتلة المادة الاولى زائد كتلة المادة التانية، او ان انا اقول ان الفوليوم بتاع الخليط بيساوي فوليوم المادة الاولى زائد فوليوم المادة التانية. طيب لو المعطيات اللي معايا في السؤال احنا قلنا على حسب المعطيات بنبدأ نفك الحاجة اللي موجودة معانا. فالمعطيات اللي معانا ممكن تبقى حاجة من اتنين، يا اما تبقى عبارة عن كثافة وحجم يا اما تبقى عبارة عن كتلة وكثافة. لو كانت المعطيات اللي معانا في المسألة بتاعتي كانت عبارة عن كتلة وكثافة يبقى أنا هبدأ أفك الحجم. لو كانت المعطيات اللي معايا فيها كثافة وحجم يبقى أنا هبدأ أفك الكتلة. طيب المعطيات اللي معانا هنا في السؤال فيها إيه؟ فيها حجم وفيها كثافة يبقى أنا هبدأ أفك الكتلة. طيب إيه هو قانون الكتلة؟ من قانون الكثافة لما نعمل كده مثلث صغير الرو بتساوي الام على الفوليوم، من هنا نقدر نقول ان الكتلة بتساوي الرو في الفوليوم، الام بتساوي رو فوليوم. من هنا نقدر نقول ان الام خليط بتساوي رو خليط فوليوم خليط، والام 1 رو 1 فوليوم 1، والام 2 هتبقى عبارة عن رو 2 فوليوم 2. ماشي زي الفل. طيب الفوليوم بتاع الخليط انا هستخدمها في ايه؟ هستخدم العلاقه بتاعت فوليوم الخليط في ان انا اجيب الحجم بتاع الخليط. حجم الخليط بيساوي حجم الماده الاولى زائد حجم الماده الثانيه، حجم الماده الاولى بفوليوم، حجم الماده الثانيه ب2 فوليوم، يبقى اذا حجم الخليط بيساوي 3 فوليوم. ماشي، نبدأ بقى نشتغل على القانون اللي هناك. يبقى أنا كده عايز أجيب، هو هنا في السؤال طالب مني كثافة الخليط، فالمجهول بتاعي هو رو خليط. الفوليوم خليط بيساوي 3 فوليوم. الكلام ده بيساوي كثافة المادة الأولى 1000، فوليوم المادة الأولى فوليوم زائد كثافة المادة الثانية 2000، فوليوم المادة الثانية 2 فوليوم. من هنا هيبقى معايا 1000 فوليوم زائد 2000 فوليوم او زائد 4000 فوليوم، 2000 في 2 ب 4000. كل الكلام ده بيساوي بره رو خليط مضروبة في 3 فوليوم. 1000 فوليوم و 4000 فوليوم يبقى كده احنا معانا 5000 فوليوم بيساوي 3 فوليوم. الكلام ده مضروب في رو خليط اللي هو المجهول بتاعنا. طيب من هنا هطير الفوليوم مع الفوليوم، عاوز اجيب رو خليط هقسم 5000 على 3. نقسم 5000 على 3 ونشوف الإجابة. 5000 على 3 تطلع الإجابة رقم باء في الاختيارات اللي هي 100666.7 كيلو جرام لكل متر مكعب. وده كده أول سؤال معانا في الفيديو بتاعنا. احنا بالأسئلة دي كده يعتبر رجعنا على سؤال بتاع الخليط، ده كده فكرة من أفكار الخليط. تعالوا نشوف مع بعض الفكرة اللي بعد كده. الفكرة اللي بعد كده بيقول لي فيها مزج سائل كثافته رو وحجمه فوليوم مع سائل آخر كثافته 2 رو وحجمه 2 فوليوم. إذا علمت أن حجم الخليط بيساوي لمجموع حجمي السائلين قبل الخلط فإن كثافة الخليط بدلالة الرو تساوي.
هو هنا برضه بيتكلم عن مسألة من مسائل الخليط. معانا كثافة السائل الأولاني رو واحد برو، ومعانا حجم السائل الأولاني فوليوم واحد بفوليوم. لو أنت عايز تريح نفسك في الحسابات ممكن تقول رو واحد بواحد فوليوم واحد بواحد، وكده هنا تقول إن رو 2 بتساوي 2 وفوليوم 2 بيساوي 2، بدل ما تقول 2 فوليوم. انت كده كده في الاخر هتجيب الرقم بتاعك، الرقم بتاعك هيبقى بدلاله الرو، فكده كده في الاخر الرقم اللي هيطلع تحط جنبه الدلاله اللي هو ايه، بيقول لك هات لي الاجابه بدلالتها. طيب احنا قلنا لما يقول لي في اي مساله من مسائل الخليط قدامي كام سكه؟ قدامي سكتين. السكه الاولى ان انا اقول كتله الخليط بتساوي كتله الماده الاولى زائد كتله الماده الثانيه، او ان انا اقول ان الفوليوم خليط بيساوي فوليوم الماده الاولى زائد فوليوم الماده الثانيه. طيب حلو جميل، انا معايا في المعطيات كثافه وحجم، يبقى انا هفك قانون الكتله وهجيب فوليوم خليط من العلاقه اللي هنا. فوليوم خليط بيساوي فوليوم الماده الاولى اللي هو بواحد، فوليوم الماده الثانيه اللي هو باتنين، واحد واتنين يطلع الفوليوم خليط بتلاته. الكتله بتاعه الخليط هبدا بقى افكها للقانون بتاع الكتله زي ما قلنا في السؤال اللي قبل كده، يبقى رو خليط فوليوم خليط بيساوي رو واحد فوليوم واحد زائد رو 2 فوليوم 2، ونبدأ نعوض. هنبدأ نعوض، احنا عاوزين نجيب الرو خليط، الكلام ده هنضرب فيه. فوليوم الخليط جبناه ب3، كثافة المادة الأولى قلنا بواحد، كثافة المادة الأولى بواحد وحجمها برضو بواحد، زائد كثافة المادة التانية ب2 وحجمها ب2. 2 في 2 ب4، واحد في واحد بواحد، 2 في 2 ب4 زائد واحد يبقى 5، يبقى رو خليط في 3 بتساوي 5. يبقى من هنا نقدر نقول ان الرو بتاعة الخليط بتساوي 5/3. طيب هو المفروض هنا بيقول لك هاتهالي بدلالة الرو. ماشي يا عم بسيط، حط هنا بس رو وهتلاقي في الاختيارات الرقم ده 5/3 رو. الموضوع ببساطة خالص سهل جدا، انت قدامك حاجة من اتنين، اي مسألة يقول لك فيها خليط يا اما تعمل ام خليط ام واحد زائد ام اتنين، فوليوم خليط فوليوم اتنين، هتحط العلاقتين دول قدامك وتبدأ تحل. لو هو مديك الحجوم هتجيب الحجم الكلي، او لو هو مديك الحجم الكلي ومديك حجم المادة التانية هتجيب حجم المادة الأولى، لو هو مديك الحجم الكلي ومديك حجم المادة الأولى تجيب حجم المادة التانية، وهكذا بقى. ماشي، نشوف السؤال اللي بعد كده. السؤال رقم 3 في الفيديو بتاع النهاردة. سؤال رقم 3 بيقول لي خلطت كتلتين متساويتين من سائلين لا يتفاعلان معا، كتلتين متساويتين. يبقى إذا ده معناه إن كتلة المادة الأولى بتساوي كتلة المادة الثانية، ممكن نقول إن هما الاتنين بيساوي واحد. ماشي، فإذا كانت كثافتي السائلين رو و3 رو، فأنا ممكن أقول إن المادة الأولى كثافتها بواحد، المادة الثانية كثافتها ب3. ماشي، فإن كثافة الخليط هي، عاوز كثافة الخليط، يعني برضو بيكلمني في المسألة عن مواد بنخلطها مع بعض، يعني مسألة من مسائل الخليط. أبدأ أتعامل في مسائل الخليط إزاي؟ قدامي سكة من اتنين، لازم أنا ابدا اكتب السكتين قدامي، يا اما ان انا اقول كتله الخليط بتساوي كتله الماده الاولى زائد كتله الماده الثانيه، او ان انا اقول حجم الخليط بيساوي حجم الماده الاولى زائد حجم الماده الثانيه. طيب ايه المعطيات اللي موجوده معايا في المساله؟ المعطيات اللي موجوده معايا في المساله فيها كتله وفيها كثافه، يبقى انا هبدا افك الحجم ومن العلاقه الثانيه اجيب كتله الخليط. يبقى إذا بقى كتلة الخليط تساوي كتلة المادة الأولى بواحد، كتلة المادة الثانية بواحد، يبقى الخليط باتنين. تعالى روح هناك، احنا عايزين نجيب هنا مين أو عايزين نفك مين؟ الفوليوم. ارجع بقى لقانون الكثافة، الرو بتساوي الام على الفوليوم. لو انت على قدك شوية اعمل مثلث مش عيب، يبقى الرو بتساوي الام على الفوليوم، يبقى الفوليوم من هنا بيساوي الام على الرو. ماشي، نبدأ بقى نفك فوليوم خليط، هيبقى عبارة عن ام خليط على رو خليط بيساوي فوليوم المادة الأولى هيبقى عبارة عن ام واحد على رو واحد، فوليوم المادة التانية ام 2 على رو 2. ابدأ بقى يا باشا عوض، انت معاك الام خليط جبناها من شوية ب2، رو خليط ده المجهول بتاعنا، ام واحد كتلة المادة الأولى بواحد،
كثافة المادة الأولى بواحد زائد M2 كتلة المادة التانية برضو بواحد على كثافة المادة التانية ب3. من هنا بقى عايزين نجيب رو خليط، يبقى هنا هنقول 1 زائد تلت. تمام، يبقى ممكن نقول ده 4 على 3 على 3 يبقى 4 على 3. ماشي، يبقى كده 2 على رو خليط بتساوي هناك 4 على 3. عايز اجيب رو خليط، اعمل مقص طرفين في وسطين، 2 في 3 ب6 على 4. يبقى كده رو خليط بتساوي 6 على 4. 6 على 4 في الاختيارات مفيش 6 على 4، نختصرها على الاتنين فهالتلاتة على 4 فهالاتنين يبقى 3 على الاتنين، وحط لها الدلالة اللي هو عايز بدلالتها يبقى 3 على 2 رو. ماشي، يبقى هنا في الفكرة رقم 3 كان هنا مدين الكتلة والكثافة، فأنا بدأت أفك الحجم. في المسألتين اللي قبل كده كان هو مديني الفوليوم والكثافة، بدأت أفك الكتلة وهكذا. طيب، المسألة اللي بعد كده فكرة برضو حلوة. الفكرة اللي هنا دي بيقول لي إيه؟ الجدول المقابل يوضح نسبة كتلتي عنصري الذهب والنحاس عشان نعمل بيهم سبيكة من سبائك الذهب المتعارف عليها. إذا علمت أن كثافة الذهب والنحاس على الترتيب، يبقى الأولى دي كثافة الذهب والتانية دي كثافة النحاس. ماشي. طيب، هو بيقول لك على الترتيب أي من هذه السبائك لها كثافة أقل. يعني سؤال ممكن ما يكونش منتشر شوية ومش موجود يعني كتير، أو مش عليه أفكار كتير ولا أسئلة كتير. إيه فكرة السؤال ده؟ فكرة السؤال ده إن هو بيقول إحنا بنعمل سبيكة، ويا عم الحاج السبيكة دي من مادتين. المادتين دول إحنا عايزين نطلع السبيكة اللي طالعة مثلا كثافتها كبيرة أو كثافتها قليلة. طيب حلو، أنا دلوقتي بقول لك أنا بحط لونين على بعض. يعني مثلا أنا جايب كده إناء وعمال بحط في الإناء ده لون أحمر ولون أزرق. تخيل كده إن أنا حطيت كمية صغيرة من الأحمر وكمية كبيرة من الأزرق، يبقى المحلول اللي طالع هيكون لونه قريب من الازرق ولا من الاحمر؟ هتقول لي قريب من الازرق، يعني قريب من الحاجه اللي نسبتها كبيره. طيب، لو انا برضو نفس الاناء حطيت فيه شويه صغيرين ازرق وحطيت فيه كميه كبيره احمر، هلاقي ان المحلول في الاخر لونه بياخد خواص مين؟ الاحمر. يعني لونه هيبقى خليط من الازرق والاحمر، بس يعني محمر شويه. طيب حلو، انا هنا بقول لك انا عايز اجيب سبيكه كثافتها قليله. طيب ركز بقى معايا في الجمله اللي انا هقولها. لو انا عايز اعمل سبيكه من مادتين وعايز اخلي السبيكه دي كثافتها صغيره، بص بقى كده هقول لك تعمل ايه. السبيكه كثافتها صغيره يبقى احنا هنزود كتله الماده الاقل كثافه. يا سلام. طب لو احنا عايزين نجيب سبيكة كثافتها كبيرة هنعمل ايه؟ برضو هنزود، بس المرة دي هنزود مين؟ هنزود كتلة المادة ذات الكثافة الأكبر. دي كده ايه؟ ممكن بقى تكتبها عندك كملحوظة. يبقى أنا بعمل سبيكة من مادتين مختلفين في الكثافة، أنا عايز أطلع السبيكة بتاعتي كثافتها كبيرة. يبقى أنا هبدأ أعمل إيه؟ هبدأ أكتر من المادة اللي كثافتها أكبر. طب أنا عايز أخلي السبيكة دي كثافتها صغيرة، يبقى أنا برضو هكتر بس من المادة اللي كثافتها صغيرة. خلاص حلو، تعال بقى نبص على السؤال بتاعنا. إحنا معانا سبيكة فيها ذهب وفيها نحاس، فاحنا عاوزين نطلع السبيكة الأقل كثافة، يبقى احنا نكتر من مين؟ من المادة اللي كثافتها أقل. مين اللي كثافته أقل؟ الذهب ولا النحاس؟ والله اللي واضح معايا هنا إن النحاس كثافته أقل، يبقى أنا كده هختار نسبة كبيرة، أكبر نسبة موجودة للنحاس. طيب هنا نسبة النحاس، معلش بقى على الأرقام في السؤال ده الصورة مبكسلة، 8.3، هنا 12.5، هنا 25، هنا 41.7%، هنا 91.7%، هنا 87.5، هنا 75، هنا 58.5، اللي هو الباقي يعني.
طيب انا شايف ان هنا نسبة النحاس قليلة وهنا قليلة وهنا قليلة، من الاخر دي اكبر نسبة للنحاس، والنحاس كثافته قليلة، كثافة صغيرة. يبقى انا كده هطلع السبيكة بتاعتي كثافتها ايه؟ كثافتها صغيرة. يبقى انا كده بطلع سبيكة كثافتها قليلة عشان انا واخد نسبة كبيرة من المادة الاقل كثافة. انا بقارن بالنسبة للاختيارات اللي فوق، انا بقارن بالنسبه للاختيارات اللي فوق، انا كده دي اكتر اختيار في نسبه كبيره من الماده اللي كثافتها اقل. طيب لو بيقول لك انا عايز اخلي السبيكه دي كثافتها كبيره، يبقى انا هكتر من الماده اللي كثافتها كبيره. من الماده اللي كثافتها كبيره الذهب، اكتر نسبه للذهب موجوده في انه اختيار؟ في الاختيار رقم ايه. خلاص، سؤال فكره كده حلوه، مش منتشره قوي، فناخد بالنا منها. هنكمل مع بعض السؤال رقم 6. بيقول لي في السؤال رقم 6 قارورة سعتها ده اللي هو الحجم بتاعها 60 مللتر، مملوءة تماما بالزئبق عند درجة حرارة 0، وعند رفع درجة الحرارة إلى 80 درجة انسكب حوالي 1.47 جرام من الزئبق خارج القارورة كما في الشكل الموضح ده. يعني انا بقول لك احنا معانا القاروره دي مليانه من جوه زئبق فيها سائل، مليانه للاخر تماما. الزئبق ده ليه كثافه، الكثافه بتاعته هو بيقول لي ان دلوقتي درجه الحراره 0، يعني لسه ما سخناش. بيقول لي ان الكثافه هنا 13600 كيلو جرام لكل متر مكعب. ماشي. طيب وبيقول لك كمان يا باشا انت المفروض عندك هنا السعه بتاعتها وسعه القاروره اللي بيعبر عنها هو حجم السائل، يبقى الفوليوم بيساوي 60. بس خد بالك دي بالكيلو جرام لكل متر مكعب، يبقى انا لازم اخلي الحجم برضو بالمتر مكعب. فهضرب عشان احول، اولا هو بالملي لتر، فالملي ده -3، وكنت عشان احول من اللتر للمتر مكعب بضرب برضو في كام؟ في 10 اس -3. يبقى كده الفوليوم كله 60 في 10 اس -6 متر مكعب. ماشي. مبدئيا كده هو انا لما يكون معايا الكثافه والحجم، يبقى انا كده ناقص معايا مين؟ ناقص معايا الكتله. يبقى اذا انا اقدر اقول ان الكتله بتساوي الرو في الفوليوم، واجيب الكتله اكيد هحتاجها يعني. طيب الرو 13600، الفوليوم 60 في 10 اس -6، يبقى بيساوي، نحسب 13600 60 في 10 اس -6، يطلع 816 من 1000 كيلو جرام. احنا كده بنتكلم قبل ما نسخن. نيجي بقى لبعد التسخين. بعد التسخين لما بدأ يسخن لحد ما وصلنا لدرجة حرارة 80 درجة سيليزية، ايه اللي حصل؟ طبعا القارورة مليانة على الآخر، واحنا لما بنسخن المادة الحجم بيزيد، المسافات ما بين الجزيئات بتزيد، فلما المسافات هتزيد ايه اللي هيحصل بقى؟ الزياده اللي حصلت بقى في الحجم ده هيبدا يخلي ان في جزء من السائل يخرج بره الاناء او يخرج بره القاروره. قال لك الشويه اللي خرجوا بره دول كتلتهم الام بتاعتهم بتساوي 1.47 جرام. دي كده الكتله بتاعت الجزء اللي انسكب او اللي خرج بره. طيب واحنا معانا الكتله قبل التسخين اللي هي الكتله الكليه 816 من 1000 كيلو جرام. طيب انا عايز اعرف كتله السائل اللي موجوده دلوقتي بكام. هعمل ايه؟ اقول له والله كتله السائل بعد التسخين هتساوي كتله السائل قبل التسخين اطرح منها الكتله اللي حصل لها عمليه انسكاب. طيب الكتله قبل التسخين لما جبناها طلعت معانا بكام؟ طلعت معانا 816 من 1000 كيلو جرام. اطرح منها الجزء اللي انسكب ده اللي هو بيساوي 1.47 بس جرام، فلازم احول، فاضرب في 10 اس -3 عشان احول من الجرام للكيلو جرام. نطرح الاتنين من بعض، اطرح يبقى 816 صفر علامة 816 ناقص نفتح قوس 1 علامة 47 في 10 أس -3، تطلع الكتلة المتبقية. يبقى الكتلة المتبقية 0 علامة 8 1 4 5 3 كيلو جرام برضه، لأن أنا حولت دي للكيلو جرام.
طيب هو كده طالب منك ايه بقى؟ بيقول لك احنا عايزين الكثافه عند درجه الحراره 80. ماشي، هو كده الحجم اللي هو حجم السائل اللي موجود داخل القاروره هيساوي حجم القاروره، لان الزياده اللي حصلت في الحجم طلعت بره. فكده الحجم زاد، فزياده الحجم اللي طلعت بره قللت الكتله، فالموضوع كده هو لان هنا الحجم ثبت، لان حجم السائل اللي موجود جوه القاروره بيعادل حجم القاروره، والزياده اللي حصلت في الحجم اللي طلعت بره بيساويها او قصادها نقص في الكتله. فاحنا كده خلاص يعتبر حسبنا النقص في الكتله. فاروح بقى احسب الكثافه الجديده. يبقى الكثافه الجديده بعد عمليه التسخين هتساوي الكتله بعد على مين؟ على الحجم اللي هو ما اتغيرش، اللي هو حجم مين؟ حجم القاروره. يبقى الرو بتساوي الام اللي هي 0 علامه 8 1 4 5 3 على الحجم اللي هو 60 في 10 سالب 6. نحسب ونجيب الكثافة. وطبيعي يا جماعة ايه اللي هيحصل للكثافة؟ طبيعي ان الكثافة طبعا هتقل لان احنا سخنا المادة على 60 في 10 أس سالب 6، فطلعت الكثافة فعلا 13575.5 كيلو جرام لكل متر مكعب. سؤال حلو جدا وفكرته حلوه وسؤال جميل، وفعلا احنا لما سخنا الماده الدليل على كده ان الناتج فعلا طلع معايا ان كثافه الماده قلت. وبكده نكون خلصنا مجموعه الاسئله او مجموعه الافكار اللي احنا عايزين نحلهم في الفيديو بتاع النهارده. الحمد لله بفضل ربنا. ان شاء الله في الفيديوهات اللي جايه هنبدا نكمل على الاسئله اللي احنا بنحلها ونجيب افكار ان شاء الله من كتب خارجيه تانية باذن الله. الاسئله اللي انا بحلها النهارده دي كلها افكار كتاب الامتحان، هو يعتبر ده اهم كتاب بالنسبه لنا في تانية ثانوي. ان احنا نحل من كتاب تاني خارجي مش هنلاقي اضافات كتيره قوي، بس لو في وقت طبعا دي هتبقى حاجه بتزودنا وبتقوينا اكتر في الماده، عشان لما نطلع سنه ثالثه نكون مؤهلين اكتر وجاهزين اكتر. هشوفكم على خير في الفيديو اللي جاي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.